جل وعلا: فمن خاف الله انتظمت حياته وصلحت سريرته وعلانيته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وأما أهل البدع والأهواء فهم محرومون من الحكمة، فالهوى يعمي ويصم، ومنزلة الحلم والأناة من الحكمة كمنزلة الرأس من الجسد. قال نبي الله صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس: إن فيك لخصلتين يحبهما الله، الحلم والأناة. رواه مسلم. والأناة هي التثبت وترك العجلة. إخوة الإيمان، وإن من الحكمة التغافل عن أخطاء الناس وزلاتهم وذكر محاسنهم ومواطن الخير فيه.